بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. في هذا اليوم أو في هذه الليلة المباركة يشهر إسلامه أخونا في الله. الاسم اسمك؟ أديب. أديب؟ أيه. ما شاء الله. أديب، قل معي: أشهد أن لا إله إلا الله إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله، ما شاء الله. أديب، أنت اليوم إسلام، الحمد لله، اليوم الحمد لله إسلام. ليش إسلام أديب؟ أنا إسلام سبت أنا في عندي أنا أول سبت أنا حقي بس إسلام يحبك، إسلام كويس، إسلام كلام سيدة، إسلام أي شيء كلام، يعني إسلام في الله بس واحد الله، ما في تاني لا ولا كده، بس الله. ديانة أول إيش؟ أنت ديانة أول أنا هندو. أيوة. أول أنت هندو. أيوة. اليوم أنا إن شاء أول الله يوم إسلام. أيوة. أول يوم مسلم. أيوة. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. تعليم شوية. تعليم. أنت حضور تعليم. درس موجود، درس مجمع. ايه ايوه أنا أنت يجي عند أنا 4-5 شهر كله أنا أسبوع يجي سوق.